وهاي هسه وصلنا لبحيرة حمرين وذبينا السنارات. هاي وحدة، هذا ابو محمد، وذيك وحدة، هذا ابو موسى المتذمر، وهذا ابو علي. واحمد مبدر، وابو عباس الكينج الزعيم، وذاك ابو حسين نسيبه النهاد. هاي البحيرة. هاي ابو عباس تشلب خيطه برقه وحسباله صار سمكة. ابو عباس انت فقر ما تصيد. شقف ماله؟ لا هاي تطلع يا شقف. ضب هذا ضبه. ضب شو اسمه؟ احمد احمد. وخر احمد. احمد شوية خلينا نصوره هو وكرشه. يلا يا الله نشويها اليوم. يا الله صلح تام. يا الله يا الله. ما شاء الله يا الله. جدك حبيبي عباس حبيبي. وهذا ابو عباس اليوم النهب علينا نهيبه، بس هو يصيد. هاي ثاني وحده اله. علاوي اسحب الشبكة وعلى البار اسويها. هاي وحده، وبيد علاوي وحده. صلى على محمد وعلى محمد. وهذا ابو موسى نادر بس على الحرش. اشمر كله قنابل. هذا الشمرول فقس قبل كم يوم جاي يصيد فيه ابو موسى. الصياده ما شاء الله خير. جتي؟ يلا ابو علي. شو هو كله ناعم. شوفها مضروبة. اي كلها القصة. اي ليش يشب العرض والله؟ مضروبة مو ابو علي؟ هذا صايرين اضرب من الصين، كل متر واحد شامر شص. هاي من نايه واصله لهناك، هيك السيارة اللي ترمش باللايت. هنا واصل للجسر. ايه ابو موسى عود عود عتله اقطع ذيله لا تدخل يمان نادي يقول مالتي بالبيت. لا لا حطها بالجدر. اقطعها اقطعها اقطع ذيله لا يقول نادي مالتي تنخبط ويا مالتي. وانا اخذت اثنينها. خدمتك ابو عباس انا وحوداني وسمك كلهم قدامك. والله لا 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 لا. شنو هاي نهاد ليش هيك؟ عفوا عفوا. ما خالف تطلع هيك. تعطيها مجال شبيك؟ طيها لابو علي، طيها لابو علي. لا. جر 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 تفلت. انا ادري والله العظيم. انا بجرها في حيل. فيها مجال. لا لا يا لا، هو احنا ما سوينا ايش؟ تروح. طلعت. ما بيها؟ طيب. طير يريد يستمتع بيها. هيك روح هيك علمنا. طرف منا روح علمنا. يا الله. لا صايده كبيرة. هاد روح علمنا. كبيرة. يلا كبيرة هيانها. كبيرة شبر بيها. صلى على محمد وعلى محمد. طلع عافية ابو عباس، ما خلانا ولا سمكة. ما يخلي يابا.